هذه مفاجاه. والله الا فرحت منين شفتو في دبي، اقسم بالله. شوف، اليوم جا واليوم تاهل المنتخب. تأهل المنتخب وغدا ان شاء الله نفرحوا. فالخير هذا عليك. والحمد لله، والله الا ما كنت نفرح. انا جيت spécial باش نحضر ال spectacle ديال غدا، ان شاء الله غادي نكون معاك في البلاصة غدا. غادي يكون ان شاء الله spectacle اللي مزيان، وانا فرحت بزاف، والله العظيم غادي نقولها لكم، فرحت بزاف لانه ما كانش قال لي غادي يبقى في دبي على قبلي. فالحمد لله ديال الاخوه، غدا ان شاء الله غنفرحوا كاملين. منين تاهلنا اليوم، غدا ان شاء الله في اوبرا، في اوبرا دبي إن شاء اوبرا الله. دبي، غدا ان شاء الله مع 8 اللي هو الجمعة ان شاء الله، غادي تما فين غادي نحيحوا كاملين المغاربه، نتلاقاو. تما اللي غادي نزيدوا نفرحوا. لا، نزيدوا نفرحوا. انا فوق، انا تنعرف نفرح فوق الخشبة مزيان. غدا.